طول عمري مؤمن إن الجثث بتحس بكل حاجة من حواليها، لأنها طول ما هي برا قبرها فهي في عالمنا احنا. أيوة، الروح بتغادر مكانها، بس دايما وانت بتشرح بتحس وبتشوف حاجات ما تقدرش تحكي عنها. بس هي حاجات بتجزم لك إن الجثة اللي على طاولة التشريح دي بتحس بنغزة المشط في جسمها، بل وممكن تسمعها بتتألم. جالي أمر تكليف إن أروح محافظة تانية لمدة شهر، عشان عندهم عجز في دكاترة التشريح، واحنا هنا في العاصمة ما شاء الله كتير قوي. وبما اننا كتير وبما اني زعلت امي النهاردة فالاختيار وقع علي. وطبعا مع وصلت منها يتصرف لك بدلات وحوافز وليك سكن فخر هناك. انا عارف انه مجرد كلام ولا هيود ولا هيجيب، من امتى المشاحة فيها سكن فاخر؟ بس اصرف فضولي اعرف العجز ده بيحصل ليه في المشاحة دي. انا لسه قارئ قصة رعب وجالي هاجس ان الجثث هناك بتقتل الدكاترة، ورفعت التليفون واتصلت بواحد صاحبي من بتوع الاخبار السخنة، تتصل بيه عشان تعرف اي خبر في اي مشاحة ويرد عليك بعد دقايق بالخبر لسه سخن وبسمسم كمان. وقلت له ان عايز اعرف العجز ده سببه ايه، ما انا مش هروح على عماية كده. قفل معايا ومفيش نص ساعة واتصل. تعبت قوي على ما جبتلك معلومات. ايه بقى يا ريس فرحني؟ مفيش يا سيدي، بيقولك في راجل مجنون شغال عامل هناك اسمه عم عوض. وماله عوض ده؟ هو اللي بيطفش كل الدكاترة. طب ما يطردوه خلاص. ما ينفعش لان عيلته هناك كبيرة ومحدش يقدر يطرده، غير ان بيقولوا الادارة تخاف تطرده. للدرجة دي؟ ايوه. طب بيطفش الدكاترة ازاي؟ بيقولك بيضرب الجثث وبيتعامل معاها بعنف شديد. ايه؟ هو ده اللي عرفته؟ شكلك داخل على خناقة يا معلم. الله المستعان يا دي عوض، بكرة هتسمع خبر معايا. قفلت معاه وانا متوتر جدا. هي المشاحة ناقصة مجانين كمان؟ ورحت قافل عين النص قافلة زي المحققين كده، وقلت في سري جايلك يا عوض. وصلت المشاحة واستقبلني مجلس الإدارة اللي كان عبارة عن راجل كبير وبس، وده يليق بمشاحة مرمية في الغيطان بعيد عن العمار، غير ان المبنى نفسه مبنى بعيد عن المستشفى، مبنى قديم ومتهالك، عبارة عن دور واحد له باب حديد صغير جدا تدخل منه تلاقي مكتبين وأوضة للنوم. تكمل في الممر تلاقي الباب اللي بياخدك على التلاجة وصالة التشريح، وبس كده. حتى المبنى مفيش فيه شبابيك عشان ما تدخلش الشمس للمشاح، عشان تفضل البرودة هنا صيف وشتاء. خلصت إجراءات الاستلام ومضيت على 6 جثث إنهم بقوا في عهدتي. معرفش ليه افتكرت الناس اللي بترفض تمضي على استلام دفترين في شغلها. تعالى شوفني وأنا بمضي على استلام الجثث. وعلى الساعة 4 خلص الشغل الإداري كله، وفضيت المكاتب من الاتنين موظفين، ولقيت نفسي في المشرحة لوحدي، أنا وال6 جثث، وأوضة نوم الجثث ترفض تنام فيها من كتر ما هي سيئة. حسيت وقتها بالإرهاق وقررت أروح أنام شوية بعد السفر ده. رصيت حاجتي في الدولاب الصغير بعد ما ضربت كام فار صغير ونمت فورا من التعب، وأنا مستني السكن اللي المفروض هيجيلي بعد أيام. نوم اسود كله هلاوس واصوات غريبة، وفوجئت بايد ضخمة بتهزني بعنف وانا نايم. قمت من مكاني مفزوع وانا بتحسس الايد وعمالة اصيح في ايه في ايه. مفيش لحظة وحد ولع النور وشفت في وشي راجل ميت وصرخت. فضل باصص لي ببرود شديد وقال لي الحمد لله على السلامة يا دكتور. ايه ده؟ هي الجثث محترمة هنا للدرجة دي؟ لقيته اداني ظهره وبصيغة الأمر كمل يلا قوم عندنا شغل كتير. فضلت مكاني مبهور شويتين 3 لحد ما ركزت وفهمت، هو ده بقى عوض؟ ايامك مش فايتة معايا يا ابن المخضوض. فضلت انهك شوية على ما جسمي هدى شوية من الخضة دي. خرجت من الأوضة على صالة التشريح على طول، وشفت عوض قدامي، واحد لابس جلابية سودا بزعبوط، معرفش ده اسمه ايه، يعني لونها ابيض شوية والنن بتاعها قرب يختفي. وشه تحسه جامد زي الحجر، مفيش فيه اي مشاعر، ولولا انه بيتكلم ويحرك شفايفه لكنت قلت انه اتنحت من الصخر. بصيت له بسخرية وانا كان قلبي حاسس برهبة تجاهه، وقلت له اعمل لي قهوة يا عوض. وفضلت مركز على عينيه قوي، وبصراحة الراجل اتحرك ناحية المطبخ الصغير عشان يعملها. ابتسمت وانا بتخيل نفسي مقلعه هدومه وبعذبه،
وبطفي في جسمه السجاير وهو عمال يقول حرمت يا دكتور حرمت. هو ده بقى القبضاي اللي بيطفش الدكاترة. ماشي. بعد دقايق جابلي القهوة وانا بفكر ارميها في وشه. شربت القهوة وفقت شويتين، بعدها قلتله عندنا ايه النهاردة؟ جثتين يا دكتور، واحدة من نجع الحسيني والتانية من كفر البلور. طب جهز الجثث عقبال ما ادخل الحمام واجيلك. وفعلا دخلت الحمام وخرجت عشان افتح باب على اخره وقف مصدوم. عوض كان شايل الجثة على كتفه من الدرج وراح رازعها بكل قوته على طاولة التشريح، لدرجة ان حسيت ان ظهرها هيتكسر من الضرب. رددت وانا واقف مكاني يخرب بيتك انت بتهبب ايه؟ بصلي بنفسه البرد وقال الجثة دي مشاغب وهتتعبنا، فانا بخوفها عشان نخلص شغلنا بسرعة. بتخوف ايه؟ غرفة داهية من قدامي. لقيته فجأة بصلي بصة جمدت الدم في عروق. صدقا انا كنت خايف منه اكتر من الجثث نفسها. تجاهلته بصعوبة واشتغلت على جثة البنت اللي كانت ميتة في المستشفى بجرعة أدوية زايدة، والنيابة كانت عايزة تقرير التشريح الصبح. خلصتها وبعدها اشتغلت على جثة الراجل التاني لحد ما خلصتها، وطلبت منه يقفل الجثث ويرجعها مكانها. ولما خرجت للأسف سمعت صوت خبط ورزع كأنه بيتعامل مع حديد مش جثة آدمية. الراجل ده أكيد مجنون أو عنده شذوذ من نوع غريب، وأنا استحالة أسمح باللي بيحصل ده. ودخلت أنام عشان أفصل من التفكير والإحساس الغريب اللي ماسكني. وتاني يوم اتصلت بالإدارة في القاهرة وبلغتهم باللي بيحصل، بس الغريب إنهم حاولوا يتهربوا وقالوا إن ده شغل الإدارة اللي هنا، وإن مش هطول هنا كتير، وكلام غريب من المسكنات دي. وعلى العصر جات لنا جثة جديدة وخزنها عوض في الدرج عشان نشتغل عليها بالليل. وطبعا نبهت عليه ما يصحنيش زي امبارح، وإلا هخلي أيامه ما تعديش معايا. مش عارف ليه كنت غضبان وقرفان وحاسس بغم كبير من وقت ما جيت المكان ده. في النهاية نمت وظبطت المنبه على الساعة 10 بالليل عشان أقوم أشتغل شوية. وفعلا بعد نوم كالعادة كله قلق، صحيت الساعة 10 بالليل كان عوض موجود كالعادة، وده لأن عرفت إنه سكن في بيت قديم جنب المشاحة نفسها. طلبت منه يجهز الجثة وإياك يرزعها زي ما عمل امبارح، وشربت قهوتي ووقفت قدام الجثة الممددة تأملها. بنت في العشرينات من عمرها، مطعونة في بطنها وصدرها كذا طعنة، وفيها آثار خربشة على جسمها في كل مكان تقريبا. تشخيص مبدئي إن ده حالة اغتصاب وقتل، وفعلا كان واضح أوي آثار الانتهاك اللي حصلت للبنت دي. عوض كان واقف جنبي بيراقب وما بينطقش، ووسط ما أنا شغال سمعت صوت تأوهات جاية من الجثة اللي صدرها كله مشقوق. جسمي اترعش زي ما بيرتعش كل مرة بتحصل فيها أمور زي دي. لفيت مسكت المشرط ورجعت بصيت لقيت ركبة الجثة اتنت شوية، مع اني واثق اني بفرد رجليها كويس قبل التشريح. سمعت برطمة غريبة من عوض وشفت نظرات مخيفة في عينيه بس تجاهلته. اتحركت من مكان الأوضة المكتب أجيب مشرط جديد عشان أفاجئ بصوت غريب جاي من صالة التشريح. رحت من تاني عشان أفاجئ بعوض ماسك عصاية وبيضرب الجثة على رجليها جامد. والمرعب إنه كنت سامع صوت تقوهات ضعيفة جدا وكأن الجثة بتتألم. أنا اتشلت مكاني وما بقتش فاهم أي حاجة إطلاقا. جريت عليه ومسكته بعنف وأنا بقول ده أنت مجنون بقى. لقيته زقني بقوة وقال لي البت دي مش هتحترم نفسها غير بالضرب، عمالة تتحرك وتتكلم ومش عارفين نشتغل. لا ده انت مجنون فعلا. مسكت من ايده العصاية بعنف وكسرتها وقلت له يخرج من المكان كله. قال لي انه هيسكت بس ما ينفعش انا اطرده من المكان لان ماليش حق في كده. حسيت ان لو كملت كلامي معاه هغرز المشرط في عينيه، وبدون ارادة مني لقيتني بطبطب على الجثة وبعتذر لها. كنت ناقص ابكي عشانها، دي بني ادمة حتى لو كانت ميتة. وكملت تشريح وانا في ودني صوت بكاء جاي من بعيد قوي، لدرجة ان دموعي نزلت على الجثة وانا بشرحها. في النهاية خلصت وحطيتها في الدرج ورجعت اوضتي وانا مش طايق نفسي. وفوجئت بعوض في الأوضة على سرير. كلمته بغضب وقلت له
انت ايه اللي جابك هنا؟ قلت يا دكتور اللي انا مقيم فيه. امال انا هكون في ادراج الجثث ولا ايه؟ يا دكتور ادارة المستشفى لسه ما وفرتلكش مكان، وبتعتمد ان بسيب اوضتي للدكتور وبتتأخر، وبما انك بتعاملني كده فانا هاخد اوضتي مني. وانا هنام في الشارع يعني؟ مش مشكلتي يا بيه، استنى لبكره لحد ما الاداره تيجي وتفتكر. رجعت لصالة التشريح وانا حزين جدا، حزين على كل حاجة بتحصل قدامي وانا مش عارف اتصرف. حتى الأوضة، فهي في النهاية حقه، لأنها أوضة العامل مش الدكتور. المفترض يتوفر لي مكان قريب من المشرحة كسكن، بس واضح ان الإدارة بتستهبل وبتكبر دماغها. وغصب عني لقيتني بكلم نفسي، بفتكر كل القرف اللي شفته في حياتي لحد النهاردة. حتى مشهد الجثة وهي بتضرب قدامي كان مشهد قاسي جدا. وفجأة النور كله قطع، وبقيت قدام درج الجثة لوحدي وسط الضلمة. بدأت أتحرك ناحية الباب عشان أحس بإيد قوية بتزقني لبره. شهقت وحاولت أبص لورا، بس كنت كل ما أبص الإيد تزقني أقوى في الضلمة، لحد ما لقيت نفسي بره المشرحة كلها في الغيطان. قعدت مكاني وأنا بتنفض ومش مستوعب اللي بيحصل قدامي، وقعدت برا تحت نخلة قدام المبنى الغرقان في بحر من الضلمة لحد تاني يوم. أكتر من 6 ساعات وأنا قاعد تحت النخلة ما بتحركش، مستنى الصبح بفارغ الصبر عشان أمشي من المكان ده كله بعد ما أبلغ عن المجنون ده. ليلة تقريبا كانت أسوأ ليلة في حياتي، وأسوأ من الليالي اللي عدت علي. وفي النهاية طلعت الشمس ودخلت للمشرحة، يمكن أفهم أي حاجة، وعشان أستنى الإدارة وأعمل معاها مشكلة كبيرة بسبب السكن. بس أول ما دخلت شميت ريحة غريبة قوي، وقلبي كله اتقبض. قربت ناحية صالة التشريح وجسمي كله بيتنفض. كان في جسمين نايمين على الطاولتين، الجسم الأول للجثة اللي شرحتها امبارح بتاعة البنت، واللي دخلتها بنفسي في الدرج بتاعها. بس المفزع هو الجسم التاني اللي كان جسم عوض. عوض كان ممدد على الطاولة جثة بلا روح، وعينيه كلها اتحولت للون الأبيض، ووشه كان أسود ومخيف وفتح بقه على آخره. كان شبه الموميا الصارخة اللي شفت ليها صور من فترة. شكله كان مرعب بكل معاني الكلمات. اتصلت فورا بالإدارة وبلغتهم، وجت الشرطة تحرر محضر بالواقع، وتم التحفظ على الجثمان، وبعتوا يجيبوا دكتور يشرح جثة عوض لاكتشاف سبب الوفاة، لأنهم كانوا مشتبهين فيه. بس كنت عارف ان مع تقرير الطب الشرعي يظهر ان مش الجاني. وقتها وبالصدفة لقيت دفتر فيه اسماء وارقام دكاترة التشريح كانوا شغالين في المشرحة دي قبل كده. وبدون وعي اتصلت مرة واتنين وتلاتة، وكنت بسألهم كلهم عن عوض، والكل أجزم إنه مجنون وسادي بيضرب الجثث وبيعذبها وبيتعامل معاها بخشونة. وده لأنه هنا بيعتبر كبير أكبر عيلة في المنطقة، إنسان غريب والكل بيتحاشى من الأساس، حتى مجلس الإدارة اللي يعتبر ضيوف على البلد. وعوض كان عنده مرض إنه يعتبر نفسه إله، من حقه يضرب فلان ويعذب فلان ويقتل فلان. عيلة كلها من المطاريد وقتالين قتلة. وطلع التقرير إن الراجل مات بسكتة قلبية وهبوط حاد في الدورة الدموية. وطبعا فضلت يوم كامل مستنى التقرير اللي طلع بالليل، ووثقت الشرطة المحضر وطلع إذن الدفن والجثمان يطلع الصبح. أهله ما كانش عندهم أي خبر، والشرطة بلغتنا نبلغهم بكرة عشان لو عرفوا الليلة هيجوا يكسروا المشرحة وياخدوه. وفوجئت بنفسي الليلة مع جثة عوض. عوض اللي كنت بخاف منه. هتصدقوني لو قلت إن حطيته على الطاولة ومسكت العصاية ونزلت في ضرب وأنا بقول إيه رأيك يا عوض دلوقتي؟ أنا شايف إنك مشاغب وهتتعبني فبضربك. وصدقا كنت سامع صوت الجثة بتزوم وبتتوجع. صوت كان عامل زي صدى الصوت، حرفيا خليت رجليه تتدمر من الضرب، حتى اني ولعت سجارة وطفتها في جسمه زي ما كنت بتخيل. وبعدها رجعته مكانه، وفضلت طول الليل ضميري بيأنبني، وكمل معايا تأنيب الضمير لحد شهر كامل. وجالي بعدها أمر رجوع. واليوم اللي كنت راجع فيه بس عرفت من واحدة ست عجوزة غلبانة
كانت بتبيع مناديل عند محطة القطر بالصدفة البحتة إن عوض ده كان ظالم، بل إنه أخوه الصغير هو اللي اغتصب البنت، ولما قومته قتلها، بس محدش كان يقدر يقول. وعوض كان عارف جبروت أهله، بل كان ممكن يكون بيضرب جثة البنت عشان كرمة أخوه، راجل مهووس ومجنون ويستحق اللي يجراله. وبصراحة حسيت بارتياح لما فكرت اللي عملته في قصته. بس الغريب ان بقالي شهرين وانا بشرح بحس بحنين وهاجس بيقولي ان اضرب الجثث واعذبها، وخايف اسمع للهاجس ده في مرة، خاصة ان ما بيروحش من بالي مشهد وانا بطفي السيجارة في جثة عوض. ودي كانت نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، والى اللقاء.